والله سفاحين. امبارح كنت بتفرج على اليوتيوب، لقيت انه فيديوهات الاكل ترند، تاكل اشي غريب ترند، تاكل حجم غريب ترند، تاكل بقرة ترند، تاكل ترند، ايش ما تاكل ترند او تشرب. فانا رحت على الماكينة اللي بتحط فيها دولار وجبت لكم كل انواع ال Mountain Dew. اليوم بدنا نجربهم. بيبسي ابو كلب، هذا بيبسي ابو كلب شباب، هلا راح نجربه. احمر، هذا Code Red، هذا Mountain Dew اسود. تمام، الفيديو لهلا في مشاهدات. Mountain Dew ازرق، وهذا اول مرة بشوفه بحياتي، بيبس على cotton candy. جيبوا مشاهدات مشاهدات. لا دقيقة نجيب كاسات لانه احنا اتيكيت. اول شيء بدنا نجرب الازرق. والله bombastic. والله قوي هذا والله جد. يا ريت انا قناة اكل والله. Raspberry citrus ginseng. ايش هذا؟ خرا طعمه صح؟ دواء. يا شباب ال Mountain Dew الاسود بنفسجي غامق مش bombastic. اسمع تعال نعمل thumbnail يلا. مو مكتوب نكهة شباب. الاحمر، يلا الاحمر نفتح. هذا cherry كرز، توت كرز احمر. Nice, I like. انا بحب الاشياء الكرز والله. هذا بيبس ابو كلب. شو بتحكي طعمها انت؟ بحكي راح يكون طعمها زبالة. شايفين شباب شكلها مثل البيبسي. يعتزل السترين. شباب هذا root beer، هذا كأنك بتشرب علكة. في مطاعم في امريكا بتحب تصب كاسة من هاي وتحط فيها ice cream فانيلا. اجينا على الاخير. هذا مو اعلان، انا بس بدور على مشاهدات على حساب Mountain Dew. يلا جيمي افتح. Show me this bombastic. اوه snappy snap. لونه حلو ها؟ والله لونه حلو شباب. Wow انتو زاكي. ريحته مثل شعر البنات بالضبط. نصير نبيع منه برا المدارس والطلاب مروحين. فاعمل subscribe اذا انت مش عامل subscribe عشان تشوف ايش بيصير معنا. هذا هو ال vlog، هذا هو الفيديو. تمام، انا طالع هلا اصور vlog بس عشان تعرفوا مجنون انا صار، كاميرتي ما بتوقف. Pumpkin هذا بيعملوها لهالوين وبحفروا عليها شكل مرعب. طبعا الريحة ريحه بتجنن، ريحه كاكا نونو. هاي كملي معك. طبعا هاي 9 9 اعطيني ارخص وحده. 6 6 4. انا بدي واحدة بدولارين. يلا. ايش هاي باذنجاني هاي؟ بتوقف؟ اوف بتوقف والله. ولك هي تكون حصن عليها. والله يخ. تاكل. هذا القاق؟ ما بعرفش هذا القاق؟ ما بعرف. انا بعرف القاق اشي بيشبه النسر او الصقر. Pumpkin. Pump. Pumpkin. تنتين. اخوان اعملوا له like خليه يشتري tripod. اعملوا لي like خليني اشتري tripod. هذا هو ال pumpkin. هلا والله سفاحين. تزبط عادي. اوب اوب ايش سويت؟ ايش سويت؟ يا بيي يا ليث. طب استنى. وقطلع ايش سويت؟ ايش سويت؟ يا خزيك وق ليش هيك؟ ها هاي فتحنا الراس شباب. اوه bombastic. مش فاهم. بدك تجيب، لا لا ما بنفع بالسكينة، بدك تجيب شو اسمه؟ بدك تدخل ايدك فيها. شو دخل ايدي فيها؟ الصوت يا بيي اشي مقرف على فكرة شباب. تفاح جدا، دفاية هالوين. بلاش البيت يولع هلا. انزل، بدك 10 بس يشتغلوا وراك، بدك تجيب جنيد تصور فيديو انت ما شاء الله. بقدر اجيب جنيد على ارض الدار. هذا هو الفيديو لليوم، اذا عجبك ما تنسى تعمل like، subscribe. مع السلامة سفاحين.